الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نعم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. نعم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: سورة الأعلى مكية نعم. 19 آية. نعم. في قول الجمهور نني دندانغال قورانغال أندوبي سيموري دي جيبيكو مكة. نعم. وقال الضحاك تشاروني بي الضحاك بي مدنية على دي جيباكي مكة دي جيبيكو مدينة المنورة. نعم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم نلالو الله لاتي نوم يحبها يدندو سيمور لكثرة سبوها ودما اشتملت عليه كموفت سيموره من العلوم أكند والخيرات مجرج. نعم. وفي الحديث أري حديث سئلت عائشة يما عائشة لم دام بأي شيء خلف فندن هونده نعم. كان دلاتنو يوتر أن أدر جاء رسول الله نلالو الله صلى الله عليه وسلم. قالت يما عائشة كان نلالو الله لاتنوما يقرأ جنغ في الأولى در إدي غدن أدنر مودم بسبح اسم ربك الأعلى. نعم. وفي الثانية در إمرتو بقل يا أيها الكافرون. نعم. وفي الثالثة در تتبرند وجنغ قل هو الله والمؤبذتين. نعم. مولور دي وني قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس. نعم. ومن جملة أن جادن فوائدها فائدة سيمورل أن الإكثار هبند منها إمير أن الإكثار هبند من تلاوتها جنغدن يورث أن رنتنا الحفظ رند. نتفو كيف جنغد سبح اسم ربك قال قلنا أواوا تاسع وابي يجتا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كو عند الله الرحمن كو عند الله الرحيم كو عند الله. نعم. الله وينالو الله سبح سن اسم عند ربك جومه. نعم. نزه ربك سن جومه أما لا يليق به كهان دانيمك. نعم. جومه مونغاندو الأعلى كتو الذي أن جوم خلق تقل فسوى أفندي تقل ترد نتوت نفوتي سوندو ديردني أوباديري نون. نعم. so tawi wonko oñi hen wana kattande ɗen donki waɗirde noon ala ko noon kanko Allah o jolira. نعم. walladi on qaddara koddiɗo ma sha'a ko jola fa hada o fewni e ko hoddiri ko jam e bone fof. نعم. ko mo hoddirani jam o hucca e jam mo hoddirani ko wana jam ko hucca e ko wana jam. نعم. walladi on Allah akhraja jaltin almar'a durirde. نعم. Allah jaltinɗo durirde anani de ɗum woni koɓe نعم. o yaltini huɗo e nder ladde fa ja'alahu o waɗi durirde nde caggal nde hecciɗi نعم. gusa an kum buuñu ahawa ɓaleejo. نعم. Allah wi nelaɗo Allah sanquri ukal qur'an mbiɗen pay jangindema qur'ana نعم. te fala tan sa a yejjitta نعم. kanko de dañi ɗum o janga nde ɗo deftere te o yejjitta illa ma sha allahu so wona ko Allah jola. نعم. sona ko Allah jola anani de ɗum woni ko bayanu feññinde bi hidayatillahi fewnugol Allah ta'ala towɗo o نعم. alkhassati fewnugol keerigol bi rasulihi e nelaɗo makko. نعم. isra caggal bayani feññinde hidayatihi fewnugol makko ala ammati kuɓtodingol نعم. li jami'il khalqi wonande tagore nde kala. نعم. wa hadihi l ayatu oɗo ay tadullu omo tindina alal mu'jizati e kawis نعم. wal e mo Allah hokki annabi min wajhayni e jeese ɗiɗi.
الأول جيسو قدني نغو الإخبار قبر من الله كموري قلت الله تعالى تولو بما يحصل كنقص في المستقبل أكو أرد الثاني كاوس إمو كونه لا تعدن الله صلى الله عليه وسلم يحفظ أمرنا هذا الكتاب العظيم دير دفتر مولي من غير دراسة أنني دي جنجنو على أنني دي أواب قرآن وجنجنو على تيوالا تكرارين رتين دهن على وبمتا كروس وانا تبود داد ها إقبتا ويجد تيكبر الأنفو هاونا دي ولا ينصاب ويجد تاكوريني كو أبدها أبدا amma goɗɗo ko kuñiɗa e mayre sabil sindima nde garoyɗa hen popa a andal tigi ɗum fuɗɗima ñadde ɗum woni noon kala jogiɗon ko jiiɗa ɗum fo ne gormo innahu kanko allah ya alamu omo andi aljahara ko feeñi e konguɗi e golle wa ma yahfa e ko suuɗa min huma e konguɗi e golle الذي ونيسرك من النوم لليسرى النوار فذكر واجر القرآن إن نفعت سننفع الذكرى واجر سيذكر إن فيوا تراد بها القرآن من يخشى الله إنه لا الله ويتجنبها إن ودي تواج أو واس جود آد ولا سجود إما واس نفد الأشقى ملكساد الذي بين ملكساد بين غندو يصل النار جغر بناد جنگ الكبرى منگ ثم ابتلا يموت كنكو ملكساد وما يتا فيها إن الجنگ هي أفوفت ولا يحيا أورة غورندم مجم سكنني دي أونيمو الذي قد أفلح ملامه من تزكى لا بالكلمة وذكر وجنتي اسم عند ربه جوميكم مكبرا أموي الله أكبر وصلى وجول الصلوات جول آل الخمس جويد وذلك جول آل جويد من أمور الآخرة جاكو أجد لا كريان قوج وكفار مكة هفر بمكة مؤردون إن الأورني أنها قابلن الآخر الذي بلدت تؤثر ونقدم قرنا الحياة الدنيا غرنا أدنى ودم قرنا على الآخرة الأم الآخرة والآخرة غرنا لا كرم مفت دم الجنة خير بري مجد وأبقى بري حداد إن هذا أي ملد أنني لا كاد لا كرك جم لفي الصحف أن دفت الأولى قدن جبنا لك أدي قرآن صحف دفت إبراهيم النبي إبراهيم وموسى موسى وورد عن أبي ذر قال أبي دخلت المسجد مناتين مسيدا فقال رسول الله نلاد النبي صلى الله عليه وسلم إن للمسجد أن ودن مسيدا تحية سلمنا فقلت أبا ذر بي من نلاد الله أنني دي وما تحيته خلن مسيد سلمنرت يا رسول الله هيما نلاد الله قال ونلاد الذي من ركعتان درد تركعهما جولا درد سأريناتي مسيد أيجتي جول batte jooɗaade ma nde fatnata darɗe ɗe ɗiɗi so tawi a jooɗima misitima a immoto gaddaɗe qultu mbimi ya rasulallahi heyma nelaɗo allah hal anzala llahu yati allah jippini alayka e dow ma shay'an hunde mimma kana ko laatino fi suhufi e defte ibrahima wa musa e musa qala nelaɗo allah wimo ya aba dharri hema aba dhar iqra jangu
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى قلت أبو ذر بيم يا رسول الله هي ما نلال الله فما كانت صحف موسى والقوين دنو دفت موسى قال النبي كانت دفت موسى لاتنم إبرام قد تسكو كلها كان جفف من دنو دفتره أجبت من هذا ملمن أنا جننات بالموت ما يدن أرى ثم يد ودي كدي وانكو ونشغل ما يد كيف يفرح كل نوبل تورتو أجبت من هذا ملمن أيقن بالنار جننات جنجن يسو مود مسوا ددغا مج كيف يضحك كل نو جليت أجبت من هذا ملمن رأى الدنيا أنجد أدنى وتقلبها ويلتاد أدنى بأهلها أيم بأدنى كيف هنا يطمئن هديتو إليها أدنى كيس تبيك حكي لانت هاي ساننجي من حيوتا أدنى بخلي توتوكو إبه وندي بأ وان بأندر من جوغينو دو واسا مؤالانو جوغو چلونو دو نيبا غونو دو سوكا نيبا چمبينو دو لو أرونكا ودي هاي بات أيدوم أدنى كي على فوق كيبين تودا أدنى أجبت من هذا لمن أيقن بالقدر on jananaɗo hoddiɗo ene woodi summa rifti yahdibu o tikka ajibtu mi haabama liman ayqana bil hisabi jananaɗo hasbore ene woodi koko daroyto yeeso allah summa la yamalu gollanta hasbore nde beele omo daɗa bone mayre wa ana abi dharrin aydan abrahama ga abou dharri kadi qala mbimi qala abou dharri wi qultu mbimi ya rasulullahi ey heyma nelaɗo allah فما كان صحف إبراهيم خلق ونو دفت إبراهيم قال النلال الذي كانت دفت إبراهيم لاتنوم أمثالا قد تندي كلها كان جفف أنا بند دفت إبراهيم أيها الملك هيما لام هيما مؤلل بلام هيما مؤلبي أرلمتن دم قدو ليدي المسلد بوتيد المبتلى جرباد والمغرور قومتاد الذي لم إني من الله لم أبعثك من لم نيرانما لتشمعها دندنا الدنيا أدنى بعضها يوكم أن بعضين غايو ندوكم ونانني دي كلا بيادو هندك لامدو أو نوكو كابي ممتيدو جو من هذا من غا حجان دي قدوم وما هبنا تو ولكني كل من دي بعثتك من لم نيرما لترد عني هان دتنا غا من الله دعوتنا دعوة المظلوم تونياد كلا تونياد بعد فير كو كتادم حكيم فإني مينو الله أنني دي لا أردها مردتا دعاء تونياد ولو كانت حيث تونياد أو حيث دعاء أولاتهم من فمي يكون هنو كافر كافر حيث كافر توندا سبيا الله تن الله نوتتم أنني دي وكان فيها أنا ونو الدفت ديك دي أمثال تندي وعلى العاقل إن بالله إن وقتها إلانت أن يكون له لا تنوح إلانت ساعة وقت يناجي أمكن دير فيها وقت ربه جومك كلكو كيوت أهاجوج أدنى كلكو دوغن دا جوغو إندر نيالا ولا جمع وقت هايسوكو إير مونغاندو أدا بندون دير هن الله وساعة جوغو لير يفكر فيها ونمي جاده في سن الله يقول الله عز وجل وساعة لر يخلو فيها وياوى إدن بحاجته ونند حاجوج مكو أنني من المطعم دارتو يدكو نيامي والمشرب اكو يري وعلى الآقلين وإها إلانتي ألا يكون وتحك لانت لا تطامي أن أمني إلا في ثلاث سوانا جدتتتن تزود يوب أنا جلي ما عادر تردم جوبنا على كرمه
ومرمة إمجند لمعاش إنور دمه ولذة دار تدك الدكم في غير مهرم تبع دار تاني إكو حرمي ودكم كون دار تتادم إكو دقي وعلى الآئل أنا بدي إلانت أن يكون للأحكلانت لا تطو بصيرا أمي بزمانه سانغ موهني أمي سانغ أو حالابي مقبلا أمهجتني على شأنه يجلمكو حافظا أمريني للسانه يدمغ المكو ومن أدك للمت كلامه حالم كلا لمت حالم من عمله جاكو إقلم قل فمت كلامه حالمكو إلا سوانا فيما يعنيه قد فيمو أنا ندت مني قوي قال قلت فما كان صف موسى قالت كانت إبرا إلى آخر سورة الغاشية مكية 26 آية بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله كو إن الله الرحمن كو إن الله الرحيم كو إن الله الذي هل أتاك أريمه حديث يوتر الغاشية يلوم كبير وتبوري كلهولي يلوم درنغ كبير تبوري كلهولي وجوه جاس يومئذ يندرنغ أدية جاس خاشعة قيل عاملة قل ناصبة تنفل قل قداس دبتشينوجي أجل أنني تندر جهنم أنني دومني قوي تصلى إلينا نارا جين حامية ولغ ألنا نبي جين ولغ تسقى بنجرني من أين من مادة أسود آنية ولد جو ثم بنجرت ليس لهم على ناب طعام يامد إلا صونا من ضريع إما دي إنيام ربيتاني أنني دي هيدا بيجي سنجيل أنني دي نعمتان لأنه سب جهنم وقد هبام عليها جهنم مدة تبدمن طويلة جود ففي الحديث إن أري حديثي ما عليها جهنم هبام 1000 سنة أجنره تاني حتى حمرتها جهنم وجي شوي ندير دون أجنره تاني ثم أوقد عليها بائد جهنم 1000 سنة أجنره تاني وندي حتى بيضتها جهنم روي ثم أوقد عليها جهنم 1000 سنة أجنره تاني حتى سودتها جهنم بولي فهي جهنم يلوم وندن عنده سوداء كبالة مظلمة نب إذن يابو الله يوم كمبمد لا يسمن أنني دي فينته ولا يغني نفتا من جوع قاهيج وجوه جيس يومئذ يندر أنني دي ناعمة علية جيس جود راضية بلاد لسعيها اقل من قل قادناقا في جنة بنغوني قسي عالية طول لا تسمع ننتاك فيها تون لاغية بونك فيها إنتو الجنة أين سوند جارية دوغوري فيها إنتو سرر دقلاج مرفوعة بمتيد وأكواب إويروج موضوعة بدجناد إتون أنني دي إدام البيلي أن هبلنا يا رب أنني دي دومني كوبي ونمارق أنني دي إتلاج مصفوفة دقوندراج وزرابي متلاج مبسوسة برتاج الذي أفلا ينظرون وهذه فرق مكان دار كتسويا إلى فود الإبل جلوبا وهذه بندار جلوبا كيف هن خلقت جبلوبا تجرا وإلى السماء وهذه بندار أسمانوج كيف هن رفعت قمترا وإلى الجبال وهذه بندار كاج كيف هن أنني دنسبت بندار نيرا وإلى الأرض وهذه بندار الليل كيف هن سئهت ليدي بورترا فيستدلون بها بتندين رودم على قدرة الله تعالى يكتند الله توضو إنغوتين فاق مكو وخاصة الإبل أدني الله حال دو جلودي لكثرة سبو هود منافئها نفور جلودي كأكل لحمها وبين نعمد تيو جلودي وشرب يرد لبنها قسم جلودي والحمل إرمد
sede عليها إدو جلوجي وركوبها وطاد أناني وطاد جلوجي والتنقل إجود عليها إدو جلوجي إلى البلاد فود البعيدة قدود وعيشها ورد جلوب بأي نبات كلا كل أكلته كون جلوب يعني أنا واي وردهن كالشجر كوبين لك والشوك يجي وصبرها من جلوب على العطش دو طمك 10 أيام بل سب فأكثر والله كبري بل سب وطوائيتها أتني دي طوفتا دي جلوب لكل ونن دي كلام قادها دو جلوب ولو صغيرا حي سنك تشكل التقسل ونهيدها رنج دي جلوب جد دي جلوب إمو وهي تبنجلوب باركة إن جسدي بالأحمال الجملة الثقيلة تدري ولا تؤذي لرلته من وطئته من جلوب يأبي برجلها كويد مودم جلوب سيأبيما كانوا من ميرفوتي وتتأثر جلوب إن باتنيرا إبا هبا دولة إبا ياون رب الصوت إدان الحسن بلد وتوي أدي جلوب ما يح كايما نجيم بلد أناني دي سوتابي إدي كيبي أنان دي وانا يوم بتشغل بادية توني دي غندري أدا جوجي جيم ما بلد أدا يما ɗum woni kanum ko sembinta ɗum wana sawru walla ɓande ma a wondude halsi tekkude akbadi ha heeñere mum kala daaba tagaɗo heeñere ngeloba ɓuri mawnude wala shay a hay hunde ala min al hayawanati e daabeje jama a dendinɗe hadihi l ashya ɗeɗo gueɗe gayruha ko wona ngeloba wali kawniha saabu laatade ngeloba afdalu kanum ɓuri moƴƴude ma andal arabi to woni ko woni to arabeɓe jaalu haɓe mbaɗi ngeloba diyatu kanum woni iddiya alqatli wargo ananide ɗum woni koɓe ananide ɗum woni koɓe fa yastadilluna biha ɓe tindinoro kaaƴe ɗe e leydi ndi e asaman o ala qudratillahi taala e kattanɗe allah alhikma to ananide ñaña في تخصيص هيرتند هذه الأشياء أوجد الله لمتدو ليدنو ببرترا كاجنو درنرا أسمانو تونرا أدري أدى الله حالدهم أن القرآن نزل قرآن جبي على العرب كويتو عرب وأنا ندي كويت أمغال العرب وكانوا عرب بلاتينهم يسافرون أبدا كثيرا كهيبي في الأودية اندرج أنا ندي تشانغلي والبراز أنا ندي جيرند منفردين جوم تواني تلي عن الناس جايين والإنسان إذا انفرد سو تلي أقبل أهجت على التفكر كإميجاد فأول أروان ما يقع كن ينا بصره قدمكو على البئير كإنجلوب الذي بان هو كان راكبه وموئيدم فيرى أي منظرا دارا عجبا هاونيد وندارا جلوب بوئيبا أنا نيدو يكو هاوني وإن نظر كان تنيد ونتيلي أو صنداري إلى فوق دو لم يرى أيتات دو غير السماء كوانا أسمان وإن نظر صنداري يمينا نيام وشمالا إنن لم يرى أيتا غير الجبال سوانا كاج وإن نظر صنداري إلى تحت لس لم يرى أيتا غير الأرض كوانا ليج فكأنه تعالى ما بكنكو الله أمره ويمري نتو أني وكنم تن إلد بالنظر إلى وقت الخلوة لأيب والإنفراد أتيلي ولا يحمله الكبر وتموني كنار الرولم على ترك أبود أنني دي النظر دار دي دوغل أنني دي دوغني كوبي فذكرهم سفتهم بنعماج الله إنما أنت مذكر كاشفت نو لست على تاك بمسيطر كغرتاد عليهم دوما إلا كن من تولى دمتي لي مناغت وكفر يدي القرآن
فيؤذبه الله ما ألا لبت أن العذاب اللبت الأكبر مولي ثم رفت أنني تدوم ونكوبي إن إيابهم رتر جمع شغل مايد إلينا فيوتي كوغا أمينغا ثم رفت إن حسابهم حسبور مبه يبدأ بقول مبه علينا إن تابيك كتان دي أمينغا سورة والفجر مكية أو مدنية 30 آية بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله كو إند الله الرحمن كو إند الله الرحيم كو إند الله الله والفجر نوندري فجر كلا يلوم أنني دون وني كوبي وليال الجماج 10 سبت أنني اندر تاسكي والشفع كو إمتا والوتر كو سيرت أنني كو تيل بيانوم والوتر كو تيل والليل الجمع إذا يسري سوحتشتني نبرمون ولا على رنكتني نبرمون قال مجاهد ومسروق مجاهد مسروق بي الشفع كو بيته شفع الخلق كو تغو كله كانون فف الذي ومن كل شيء قال هنا خلقنا من تجيدم زوجين كو تشندير كونديدون الكفر كافر قال والإيمان الإيمان قال والهدى كابل والضلال مجر والسعادة ملو والشقاوة ملكس والليل جمع والنهار يلوم والسماء أسمان والأرض إليد والبر جيري والبحر إماج والشمس نانج والقمر إليور والجن جنيد والإنس إيمب أي وترو والله تعالى الله الذي هو قل هو الله أحد وقيل كونغول الشفع ونشفا تضادك بين صفات المخلوقين صفات غابة من الإز إماد تدونغ والذل كيرم نتوني تد نتوني خويا والقدرة قتند والعجز إرونكر نتوني حتى نهند جانونجيا على كوبابي تينيري والقوة سم والضعف الواب أنني دي لوري حندن جاوم سمبني جانونجيا مؤملوي والعلم أغندل والجهل أمجر عندن جاوم عندي جانونجيا هندو أنده والبصر أجيد والأمي والأماء غندب عندن جاوم فيرسي كتمك هاي قوتو أوتام أوبلا فوقها جانون غارا تواصو وانا أوا هاي هند أوا وايتو والبتر كبيت بتركو انفراد تيرو لصفات الله تعالى صفات الذي أيكو الله كو إزون كو تدونغال بلا ذل كو يارم رونتين تادو وقدرة كو كتان دقول بلا عجز رونكد أرتا إمكو وقوة كو سمب بلا ضعف مولوار أرتا تشغل وعلم كو غندو والله بيا كو غندل بلا جهل كو ألقاء مجر وحياة الله كو غورندام قلم بلا موت كو الدائمات وقيل اليوم البتر بتر يوم عرفة كن يعني عرفة لأنه تاسي إن الموجوني جاني والشفع شفع يوم النهر كن يوم تاسي لأنه عاشر وقيل غير ذلك الذي على من حل في ذلك يأتي أن يندى بوندوري قسم بوندوري لذا حجر ونند جمع إلا أنا نيتدون ونقوي ألم ترى متى عنده يا محمد كيف هنا فعل ربك جومي كلري بعاد انقول لنيل إرام جومي راب أنني دي إرام بيتابني ذاتي جومي راب الإماد درد التوري كان طول طويل منهم جود وإما بكم انقول لنيل 400 ذراع كتامن ذراع التي انقول لنيل لم يخلق تاغاك مثلها هنا مقول في البلاد إلي في بطشهم الجول قل مبه وقوة مسنب مبه الذي وثمود اللي النبي صالح الذين بين جابوا تنوبه الصخرة كاجانا ندير بالوادي تشانغل مبه وفرعون فرعون زي جومرادو الأوتاد بنك كان فرعون لاتنوم ياتيدو أم فنغ 4 أوتاد بنك ني
يشد إليها وحق إبندد يدي جود إدي ورجلي إكوي إدي من يعذبه كلمه يدي لبتد الذين بين طغوا بونو بتندلين في البلاد إلي فأكثروا بكبني الفساد بونند فيها إندر لي إلي نم بمدينون فصب وانجي عليهم دوم ربك دوم الصوت النون عذاب اللفت إن ربك دوم لبالمرصاد كو جم تنبرغل يرسدوم تنبو قول جياب مكو ببوشتاكم الله كو جم تنبرغل أدواري برد كلاكو بالماغا أدونغا كونو لاول دبتي نقول ها نبت آتو مكو تنقل نقول لاول واوا وفتي لاول نقول كو مايدي إن حسنيدي إن لوتيدي إن جوليدي إن أبي وما أبوك أوبان نمامي أنا نيدي دومني كوني فأما الإنسان الكافر ستبيك نتو كافر إذا ما ابتلاه تجرب موم ربه جوميك فأكرمه تديني رمو جود هنكدي جود نودي ونفوف نودي ونعمه الله نيمي نيمو فيقول أبي ربي جومم أكرمني تدينيك نيدي أبي وأما ستود إذا ما ابتلاه سؤال جرب رموم أنا نيدي فقدر الله بتي عليه أمك رزقه أرسك مكو فيقول أبي ربي جومم أهانني هوينيكم الذي كلا الله أنني ليس الإكرام الذي وناني تدنك بالغنى كوي ومن ينهدو أنني دي والإهانة هويناد بالفقر كوي باسل رجولي من هذا ما كلا جوجيدو سايد بورتا فد وكم لا بيشر وإنما هو أي تدنك الله إن بالطاعة كوفتاد الله سأفتي مع الله شنكا تدل والمعصية ووفد الله سنلو في الله كويدو وكفار مكة هافر بمكة لا ينتبهون ببنانتا لذلك بل لا تكرمون اليتيم أنت الدينتا اليتيم أنني دي ولا تخضون أنجمرتا كأمون إكو جيدائمون على طعام أن من دي المسكين مسكين تيكادي كبردون فو بند الذي وتأكلون التراث ودون نعم جود جري يردي أكلا نعم قل لمن شتون أن جود دونو تأكلون ودون نعم التراث جود دونو أكلا نعم قل لمن شتون نني دي قدل سكابة أريوبة كندوني نانغم باتوني كالمون نعمون كلا موناني وتحبون المال الذي ودون جدي جودي حبا جدي كثيرا كودي تيسون كبيدي ها أنغيني فلا ينفقونه بنفقة جودها كلا على إذا دكت الله نسو هلامة الأرض ليدي دكان دي ودا كله كله يعني ليدي دي هلا دي ودا كله كله والله يعني ليدي دي دلنا أنني دي حتى ينهدم ها هفس فكو كل بناء كلمات عليها ونون دي أدوليدي وينهدم واسع وجاء أرى أنني دي ربك يمروري جومه سدوم بدي ليدي بدي نيغسي يمروري جومه أرى والملائكة ملائكة جنر صفا نمدي صفيج تم وجيء أدى بجهنم جهنم يومئذ ينهل تقاد جهنم إلي أبير ب70,000 زمام من أجنة جتشابان الجيد جنون لكل زمام كلا هنجنون قوتل بأيدي إني أجنو 70,000 ملك أجنة جتشابان الجيد الملك بما ورد سبق حالا أن ابن عباس رضي الله عنهما أن الخلائق تقوج إذا جمعوا ستقورن فورن دينام في صعيد دينغران واحد قوتل الأولين أدنوا بتجد والآخرين سكتيب أمر يمر الجليل مولد جل موني جلاله منغ ويمر بملائكة ملائكة سماء الدنيا أسمان كتوي أدنو ويمر ملائكة أن يتولوهم يبن أكتم فيأخذ نانغ كل واحد كلا قوت منهم أمب إنسانا نتلو وشخصا نتلو من المبعوثين إمتنا بب إنسان وجنا ووحشا وطيرا ملك فنانغ نتلو نانغ جن نانغ بنجل نانغ جوري وحولوهم
بنوا ببتو إلى الأرض اللي الثانية إمري التي اللي تبدل وهي أرض بيضاء اللي دي كوني دانيري من فضة دفوناك إكاليس نورانية عندي بدي النور وصارت الملائكة ملائكة أسمان قدن لاتو من وراء الخلق تقل تقورد هلقة قب السنة واحدة قوتو فإذا هم جك ملائكة أسمان قدن أكثر إببري هودي من أهل الأرض إيم بليدي بأسر مرات صوبان إسابو ثم إن الله تعالى تقلهم الله تودو يأمر ويمر ملائكة السماء الثانية ملائكة أسمان إمو فيهدئون بمبيلتو بهم ملائكة أسمان قدنو إيم جنيج خلقة سنة واحدة غوتو وإذا هم يك ملائكة أسمان إمو مثلهم إن شوبي ملائكة أسمان قدنو إيم جنيج 20 مرة لا بنوغاس ثم تنزل رفت جيبو ملائكة السماء الثالثة ملائكة أسمان تتبو فيهدئون بمبيلتو من وراء الكل تقل بيلو خلقة سنة واحدة غوتو فإذا هم جك ملائكة أسمان تتبو مثلهم إبتوبي ملائكة أسمان إمو إغادنو إيم بجنيج 30 دئفان تبانتتي صواندي ثم رفت تنزل جيبو ملائكة السماء الرابعة ملائكة أسمان نيقو فيهدئون إنك دي بيلتو من وراء الكل تقل بيلو فو خلقة سنة واحدة غوتو فيكونون ملائكة أسمان نيقو لاتو أكثر إببري هود منهم يمبئ جنيج أسمان قدنو إدمو إتتبو ب40 ضئفا إتبان إن صباند ثم الذي رفتي تنزل جيبو ملائكة السماء الخامسة ملائكة أسمان جيبو فيهدئون بينك دي بيلتو من ورائهم تقل جنتاب لوبه خلقة سنة واحدة غوتو فيكونون ملائكة أسمان جويا بولاتو مثلهم بتشوبي ملائكة أسمان نيابو تتابو إمو غدانو إيم بجنيج 50 مرة شوبان إشابان دي ثم رفتي أتنزل جيبو ملائكة السماء السادسة ملائكة أسمان جيديبو فيهجيبو فيهدئون بين بيلتو من وراء الكل تقل بيدو بوب خلقة سنة واحدة غوتو وهم مثلهم ما نني ملائكة أسمان جيبو إبتوبي ملائكة أسمان جويابو إنايابو إتتابو إدمو إغادانو إيم بجنيج 60 مرة لا بيشابان جيغم ثم رفتي تنزل جيبو ملائكة السماء السابعة ملائكة أسمان جيديبو فيهدئون دينكا دي بيلتو من وراء الكل تقل قحالا دوكو خلقة سنة واحدة غوتو وهم كم بملائكة أسمان جيديبو مثلهم بيشوي ملائكة أسمان جيغوبو إجويابو إنايابو إتتابو إدمو إغادانو إيم بجنيج 70 مرة لا بيشابان جيديد والخلق تغورين تتداخل ناتندرا وتندمج بتندرا حتى يعلو هاتوا القدم إدو فلو ووتو 1000 قدم أجنر فلو نتو ووتو هاني دارات أجنر نتو دارو دون بشدة الزهام سبو ستو دي بلر ويخوض الناس يمبن وانا إجنبود في العرق إواد على أنواع إنونيج مختلفة لورد وادو يالتا هاسي كيكو مايو إلى الأذقان يدو مايو أرد من داري بيدو كو ووفا وكا ومن ما ناني دي وادو أرها هنوكو إن نات هنوكو مكو متوتا بيدو كو داري وإلى الصدور بيدو كو بيتش وإلى الحقوين بيدو كو دادور وإلى الركبتين بيدو كو كوبي ومنهم إن إجامانو من يصيبهم من هبدهم الرشه لبني اليسير سيد القائد كوين جلتو في الحمام يتاروري ومنهم من تصيب من هبدهم البلة كويت بلة بكسر الموحدة وتشديد اللام أي بين تون يادمن كالعاطس أنا وين إذا شرب الماء سيرين دياب يدكني وادونغو ويتيمون وكيف لا يكون القلق والأرق والأرق
ko hatta caɗele wadde ko hatta waaƴo wadde wa qad qarubati shamsu nange nge ɓattinama min ru'usimi dow ko'e maɓɓe hatta ha law madda ahaduhum so goto e maɓɓe fooci kamɓe yimɓe darga ɓe yadahu jungo mum lanala ha mema nange nge tadaafu soɓe harra ha nguleki nange nge ñene mum soɓe 70 marratan laabi capanɗe jeeɗiɗi wa qala ba'du salafi jogay moƴƴuɓe ɓennuɓe mbi law tala'ati shamsu sinno nange nge fuɗam alal ardi e dow leydi he ka hay'atiha hono nonge jogori waade ananide yawmal qiyamati ñane darga lahtaraqatil ardu leydi ndi huɓɓan wa dhaba taya assahru kaaje ɗe wa nashafat ɓeeɓa al anharu cangli wa baynama al khala'i hakkunde tagore yamrujuna eɓe jaha eɓe girtodiri fi tilka al ardil bayda e ndiɗo leydi allati dakaraha llahu hayso yaqulu yawma tubaddalu l ardu hayra al ardi eɓe kaɗo goƴa ɓe gaynani tan ha jahannama feeñana yimɓeɓe jahannama ara han kadi yajurrunaha malikaji ne dasa jahannama o hatta kaƴƴi fa haɓe darnoye jahannama ala yasaril arsi an yasaril arsi bangenano al arsi qala abu saidin al khudri oɗo gorko wi lamma nasala nden jippima